ليه انت مقتنع عشان تقدر تقنعه. احنا قلنا لازم عشان اقنع حد لازم اكون انا مقتنع. ليه انت مقتنع ان الايفنت بتاعك ده مش هينفع البراند دي تشتغل من غير ما تعمل له سبونسر؟ موضوع السبونسر شيب ده الحبال فيه طويله شويه. يعني الكلام في موضوع السبونسر شيب دوت زي ما قلنا برضو كل كاتيجوري بتختلف. انا حسب المنتج بتاعي، انا لو بعمل ايفنت او بعمل حفله او بعمل جازرنج معين او بعمل مسرحيات، انا بعمل افلام، انا بعمل برودكتس بشكل معين، غير لو انا برضو عندي مطاعم او عندي كافيهات او الكلام ده كله. ثقافه ان انا ابقى بدور على سبونسر لازم الاول تبقى انت فاهم. سبونسر دي بتبقى براند بانيه اسمها وفاهمه وضعها كويس قوي، بيبقى عندهم ماركتنج استراتيجي واضحه من اول السنه بتاعتهم. لازم تبقى انت فاهم قبل ما تروح لهم اللي انت هتعرضه عليهم ده ليه علاقه بالدايركشن بتاعهم او ليه علاقه بالماركتنج استراتيجي بتاعتهم للسنه دي ولا لا. يعني مثلا ما ينفعش يبقى انت رايح لبراند عايز ان انت تكلمهم في حاجه ليها علاقه بالاكل، وهو السنه دي مثلا هو عايز يبقى بيتكلم عن الساحل والصيف والهواء والميه والكلام ده كله، وانت جاي تكلمه في الاكل. لا، هو عايز حاجات فيها ترند، عايز حاجات فيها الناس بتفرح على الميه وعلى البحر والى اخره. لازم تبقى انت قبل ما تروح للسبونسر مذاكر انهي نوع من انواع السبونسرز اللي انت محتاجه اصلا. يعني الموضوع مش ان انا بعمل ايفنت معين فانا هدور بقى على الاسماء الكبيره كلها، فاروح ادور على شركه اكس وشركه واي وشركه زد عشان ما نبقاش بنقول اسامي. لا، الموضوع ما بيبقاش كده، الموضوع ما هوش كده خالص. الموضوع هو محتاجك دلوقتي ولا لا. هل الترند بتاعه السنه دي، او هل الماركتنج استراتيجي بتاعته السنه دي، او هل الدايركشن اللي هو بيشتغل عليه السنه دي مناسب وشايف ان هو ريليفنت للحفله بتاعتك او مشابه للحفله بتاعتك ولا لا. انت ممكن تبقى انت عامل حفله جايب فيها مغنيين معينين من براند مختلفه تماما عن البراند اللي انت بتعملها. يعني انت جايب حفله فيها شويه مطربين او فيها شويه ناس هتغني، دول مش متقبلاهم البراند التانية او ما بتستخدمهمش في الحفلات بتاعتها او ما بتستخدمهمش في الاعلانات بتاعتها. فما ينفعش مثلا هو جايب يبقى مغني اكس والمغني الاكس ده بيغني لبراند تانية خالص، وانت تروح تطلب من الشركه دي انها تدعم المنافس او تيجي تسبونسر المنافس بتاعك. اكيد ده مش هيحصل خالص. ده شكل. الشكل التاني، هل الدايركشن وهل البادجت بتاعته تسمح دلوقتي ولا لا. اغلب الشركات المالتي ناشونال او الشركات الكبيره لازم تبقى انت عندك المعلومه دي، بتبدا تعمل البلان بتاعتها اخر السنه. يعني انا واحد من الناس النهارده انا موجود في شركه من الشركات متعدده الجنسيات، الشركات الكبيره. باجي على اخر السنه، اخر 3 شهور احنا بنقول عليه اخر كوارتر في السنه. الكوارتر ده ببدا انا احط فيه البادجت بتاعتي، الصرف بتاعي شكله عامل ازاي. البادجت دي بتبقى مثلا هنيجي نقول لو شركه كبيره ونقول مثلا 100 مليون. ال 100 مليون بتوعي دولت انا بقسمهم هيتصرفوا ازاي على مدار السنه اللي جايه. فانا في اخر 3 شهور في السنه اللي انا فيها دي ببدا اخطط للسنه اللي جايه هيتصرف الفلوس بتاعتي دي فين. بنسبه 70 الى 80% من البادجت دي بتبقى بري اسايند. يعني ايه؟ يعني بيبقوا عارفين هيحطوها فين. هو خلاص عارف انه هينزل على القنوات التلفزيونيه الفلانيه ويحط عليهم اعلانات تمثل قد كده، بينزل على جرايد معينه، بينزل على اعلانات الشوارع او الاعلانات الاوت دور بنسبه معينه، بينزل اعلانات الراديو بنسبه معينه، هينظم حفلات، هيعمل ايفنتات. هو بيبقى مقسم من 70 الى 80% من البادجت بتاعته على حسب البراند بتاعتنا وعلى حسب الصناعه اللي احنا فيها. ال 20% اللي بيبقوا باقيين هم دول اللي بيسيبهم لحاجتين: للترندات اللي بتطلع. حاجه طلعت ترند هو ما كانش عامل حسابه عليها، ما ينفعش ان هو ما يظهرش فيها. فلو طلع في ترند معين، الناس حبت حاجه معينه، طلعت مغنيين معينين، طلعت تقليعه جديده في السوق، فهو لازم يبقى بيحط فلوس منها. الجزء الثاني او 10% التانيين بيبدا ان هو يشوف بقى الحاجات اللي بيجي له زي حضرتك، اللي هو انت مش مجهز لك، مش عامل حسابه ان انت موجود اصلا، وبيعرض عليه حضرتك وغيرك كتير. يعني هو بيحط ال 10% دي بفر كده او باك اب بلان ليه كماركتنج دايركتور، يبقى بيسمع من حضرتك وبيسمع من غيرك ايه الحفلات، ايه الايفنتات، ايه الاحداث اللي انتم محتاجين ان انتم تصرفوها. فانت وانت رايح للعميل لازم تبقى انت عارف ان هو الاول لا يمتلك البادجت بتاعته كلها. مالكش دعوه هو بيصرف كام طول السنه، هو بيصرفهم على ايه. هو انت رايح تكلمه في ما يوازي من 5 الى 10% من البادجت بتاعته اللي هو اصلا راكنها للطوارئ. الرقم اللي انت هتبقى بتطلبه منه ده لو مش ريليفنت، والقيمه اللي انت هتقدمها له في السبونسر شيب دي او في الديل بتاع السبونسر شيب دي مش مناسبه ليه، هو بيتعرض عليه 1000 حاجه وهو هياخد منهم 2 3. ايه اللي يخليك انت مميز في الاثنين ثلاثه دول؟ ايه اللي يخلي الايفنت بتاعك مختلف عن اي ايفنت تاني؟ ليه انت مقتنع عشان تقدر تقنعه. احنا قلنا لازم عشان اقنع حد لازم اكون انا مقتنع. ليه انت مقتنع ان الايفنت بتاعك ده
مش هينفع البراند دي تشتغل من غير ما تعمل له سبونسرشيب. حاسس ان هو هيضيف للبراند دي في ايه، لكن انا اروح اقول والله احنا بننظم بطوله كذا، او ان احنا بننظم ايفنت الفلاني، او احنا هنبقى عندنا معازيم من فئه معينه او ناس من شريحه معينه هننظمها في مكان معين. ايه اللي مخليك مقتنع ان هو مهتم بحاجه زي كده؟ لو انت فاهم ان اللي انت بتقدمه بيخدم الدايركشن بتاعه، لو انت شايف ان اللي انت بتقدمه بيخدم التوجه بتاعه كماركتنج استراتيجي السنه دي، الماركتنج دايركتورز اللي شغالين على البراند السنه دي عايزين يوصلوا لاهداف معينه، لازم تبقى انت مذاكر ده كويس قوي ولمسه. ولو انت مش فاهمه ما تحرجش نفسك ولا تحرج الناس، لكن اوجد البراند اللي قبل ما تروح لها انت تبقى مقتنع ان انت هتكمل لها اهدافها وهم هيكملوا لك البند بتاع الرعايه. لو انت مش محقق المعادله دي اللي فيها ربح بالنسبه لك وربح للبراند الثانيه، ما تتحركش من بيتك وما تروحش الراجل ده عشان ما تحرجش نفسك. فبند السبونسر شيب قبل ما تفكر فيه لازم تبقى انت مفكر مين البراندز اللي الايفنت بتاعك او الحدث بتاعك او المكان بتاعك بيخدمها، وهم هيبقوا بيخدموك لما هيبقوا بيشتغلوا معاك. لكن المعادله لو مش ربحانه بالنسبه للطرفين ما تفكرش فيها. الاقناع من وجهة نظري انا ما بيتجزأش بالطريقه دي، هو بيتجزأ بسبل تانية. لكن هو المبدأ واحد. انت لو واحد داخل عندك المحل، هو البادجت اللي في جيبه يشتري قميص، يشتري بنطلون، يشتري جزمه، يشتري حاجه، فهو طبيعي ان انت نسبه اقناعك ليه على قد نسبه اللي في جيبه. فانا واحد من الناس لما هاجي اروح لبراند كبيره قوي، حد من المالتي ناشونال، عشان اخد منه مليون ولا 2 ولا 3 مليون، اكيد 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 انا محتاج نفس التوفيق ونفس درجات الاقناع، يمكن اعلى منها لو هنحسبها بالفلوس. ان ده انت بتطلع من جيبه 100 جنيه ولا 200 جنيه ولا 500 جنيه ولا 1000 جنيه، والتاني انت بتطلع من جيبه مليون جنيه، فنظريا يبقى الكلام منطقي ان هو في فعلا محتاجين درجات الاقناع. لكن المبدأ واحد، ان اللي بيطلع الفلوس هنا انسان. هو ممكن يبقى نفس الشخص اللي الصبح بيوافق على المليون هو نفسه اللي بيشتري البنطلون ابو 1000 جنيه ولا البنطلون ابو 500 جنيه. فنظريا الاقناع سهل، انت بتقنعه انه يطلع 1000 تمام، هتقنعه انه يطلع مليون تمام. خليني اقول لك بقى على حاجه يمكن تبقى شويه يعني عكس دماغكم. صدقني هو ممكن يطلع المليون اسهل ما يطلع ال1000. ليه؟ ال1000 بيطلعهم من جيبه، المليون دي فلوس البراند. لكن هو عشان يطلع من فلوس البراند يقول لك انا والله البراند بتاعتي البادجت بتاعها 20 مليون، فلما اطلع مليون ادعم بيها السبونسر شيب. يعني ثق تماما ان انت في احتمال ان تبقى عندك ان انت تاخد منه المليون جنيه كسبونسر شيب للبراند بتاعتك اسهل بكتير من ان انت تاخد منه 1000 جنيه يشتري بيهم بنطلون. فاحنا مبدا ان انا هقدر اقنعه هنا او مش هقدر اقنعه هنا، صدقني مش دي الكريتيريا، او مش دي الحاجه اللي بتخلينا نبقى بنقيم عليها انا هقدر ولا مش هقدر. انت محتاج ملكه الاقناع هنا، انت محتاج تبقى مذاكر المنتج، محتاج تبقى بتقنعه ان البنطلون ده هيمشي مع القميص دوت، والجزمه دي هتبقى اشيك عليهم الاثنين، ولما تجيب عليهم ساعه شكلها عامل ازاي. كمان فوق في البرزنتيشن بتاعتك الكبيره اللي انت محتاج تقنعه بيها عشان يسبونسر شيب لحاجه معينه او عشان ينفست معاك في حاجه معينه، لا انت محتاج برضو يكون عندك امكانيات اكتر وقدرات اكتر. الفرق هنا كبير. الفرق ان الزبون ده بيخش لك المحل عشان يشتري، فهو في 50% من البيعه هو مقتنع بيها، هو نازل محتاج قميص. لكن انت لما بتروح هناك عنده كبراند، هو مش محتاجك ومش بيدور عليك، انت اللي بتدور عليه، فده بيصعبها عليك شويه. لو انت قدرت توصل لمرحله ان انت تقنعه ان المنتج بتاعك ده هو محتاجه، يبقى انت سويت نفسك بالبياع اللي بيبيع في المحل. كأن الزبون هو اللي جال، كأن ايه ده احنا كنا بندور عليكم، ايه ده احنا كنا محتاجينكم، ايه ده انتوا ازاي انتوا موجودين في السوق واحنا ما نعرفش عنكم حاجه. كل ده انت كده حطيته على نفس السلمه اللي اتحط فيها الشخص اللي داخل عشان يشتري بنطلون. لو انت وصلت له بالبرزنتيشن بتاعتك وبقدراتك على الاقناع انه هو ازاي عايش من غيرك، ازاي المنتج بتاعك مفيد بالنسبه له، ازاي المنتج بتاعك ممكن يقدم له كل اللي ناقصه كماركتنج استراتيجي، ازاي ممكن يساعده في انه يدعم استراتيجيته دي يوصلها للناس بشكل اسهل من كده بكتير. فالاقناع درجات من حيث المبدا، ايوه، لكن صدقني ساعات ممكن يبقى اللي بيبيع في المحل اصعب بكتير من اللي بياخد مليون من سبونسر كده ولا كده. وساعات لو انت وصلته لنفس الليفل اللي هو جالك لحد المحل او اقنعته انه مش قادر يعيش من غير المنتج بتاعك، يبقوا الاثنين تقريبا زي بعض، بل بالعكس ساعات البيعه بتاعت المحل بتبقى اغلى كتير واصعب كتير.